يا حج اللي انا يا حج اللي انا حجه ان شاء الله يرضى عليك حجه يا حج امشي امسك امشي خلاص تكلمت معك ما مشيتي صح؟ ايش انا اسوي لك؟ هيا امشي هيا امشي امشي يا حج الله يرضى عليك. أجار الأسفل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم